بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم عزيزاتي المستمعات والمشاهدات، معكم أميرة نائلة. اليوم جبت لكم تدبيرة، يعني ناستيوس باش الواحد يتخلص من السعلة و من لا غريب بطريقة طبيعية. وان بلوس فعالة جدا، سي تري افيكاس. En plus, c'est naturel. Voilà. عندنا حبة بصل نقشروها ومن بعد كنقسموها على زوج ونحطوها في طبسي صغيور ولا ونحطوها في لابياس. هذا مكان سي تري فاسيل افير. هذه الطريقه راح تقتل كامل الميكروبات في البيت، خاصه في فصل الشتاء، وتنحي لوميديتي، وبالتالي الهواء في الغرفه يولي نقي. سي فري كو الريحه شويه تجيني، مي لو لوندوما اون فوا الواحد يدير تهويه تاع الغرفه يعاود يولي الهواء نقي. راكم رايحين تلاحظوا باللي هذا البصل اللي فيه الماء غدوه من داك راح تلقاوه ناشف، فريمون ينشف سبحان الله العظيم. وبالتالي لي زونفون اللي يكون نيفهم مسدود ولا عندهم السعلة راح يبراو بطريقه سريعه ان شاء الله. يعطيكم الصحه، نتمنى انكم تشاركوا هاد لا فيديو باسكو سهله بزاف وفعاله، و تابونيو. و je vous invite aussi le groupe تاع أنوثتي سعادتي، il est vraiment magnifique pour les femmes. مرحبا بكم، السلام عليكم.